تعالوا النهاردة نعمل أحلى صينية رقاق هتحلفوا بجمالها واستحالة مش هتحبوها. في صينية هجيب شوية مية عادي من الحنفية، وكمان عندي شوربة هنزل فيها شوية شوربة ودي مهمة جدا، وكمان شوية حليب بالشكل ده، وهحدقها بقى بالملح بس. اخلي ملحها كده ايه مظبوط، مش حادق قوي ولا عادب. ده المقدار اللي هسقي فيه الرقاق. بعد كده هجيب الصينية بتاعتي اللي انا هنزل فيها الرقاق، هبل كده الرقاق في السائل اللي انا عملته ده، وهرصه في الصينية زي ما احنا شايفين كده. واهم حاجة الرقاق يكون رقاق كويس ومظبوط وسواه كويس، ده بيفرق طبعا في الطعم. واحلى انواع الرقاق هو الرقاق البيتي. فردت اول طبقة كده في الصينية، بعد ما دهنت الصينية هدهن اول طبقة بس سمنة، ويا ريت تبقى سمنة بلدي، بتبقى احلى كتير. بالشكل ده هسوي كده الرقاق مع بعضه، تكون الطبقات متساوية. ودهنت اول طبقة سمنة. هاجي بقى انزل تاني طبقة من الرقاق، هرصها كده. بقية الطبقات بقى هنزل فيها زي ما قلت لكم الصوص بتاع العصاج، زي ما قلت لكم في الفيديو اللي فات. الصوص ده مهم جدا، لازم اسيب صوص على العصاج عشان بين كل طبقة رقاق احط الصوص ده مش اللحمة. وهعمل بقية الطبقات بالشكل ده. انا عملت 4 طبقات من الرقاق وبينهم الصوص، وبعد كده بنزل بقى بطبقة اللحمة. وطبقة اللحمة ما بعملهاش طبقة واحدة، لا، بقسم الطبقة على مرتين. بعمل 4 رقاقات وبعد كده طبقة نص طبقة اللحمة، و4 رقاقات تاني وبينهم الصوص، وبعد كده 4 رقاقات، وبعد كده اقطع الرقاق. يعني في طبقتين لحمة في النص. اللحمة بقسمها على طبقتين مش طبقة واحدة. يعني الطبقة اللي انتوا شفتوها بتاعت اللحمة دي، لا، انا عاملة طبقة زيها بعد 4 رقاقات. يعني الصينية دي عبارة عن 12 رقاقة، بين كل 4 طبقات طبقة لحمة. وبعد ما بقطعها بالشكل ده، طبعا بقطعها الاول بس بعد ما الرقاق يطرى شوية، ارشها بقى السمنة بتاعتي وادخلها الفرن من 10 دقايق لتلت ساعة على حسب سخونية الفرن. واحضر بقى مقدار السقي بتاعي. عندي بيضة عليها فلفل اسود ورشة ملح طبعا، وهربها كده او هضربها كده البيضة. وبعد كده هنزل عليها بالحليب، والحليب يكون بالقشطة بتاعته. هنزل الحليب وهنزل قشطة الحليب كده، بتخلي طعمه تحفة. وهقلبه كده كويس جدا، هربها تاني مع الحليب. وده هيبقى مقدار السقي الهزق بالرقاق. بس لازم ادخله الفرن الاول من ربع ساعة كده لتلت ساعة، واطلعه من الفرن اسقيه بالمقدار الحليب ده كويس في كل مكان كده، عشان يتشرب المقدار ده. الصينية بتاخد حوالي كوباية حليب، كوباية صغيرة مش كبيرة يعني. وبعد كده ادخله الفرن يكمل السوا بتاعه من تحت ومن فوق، واخرجه. اول ما اخرجه طبعا بغطيه عشان ما ينشفش معايا، وبقدمه. شايفين الرقاق عامل ازاي؟ بس بجد طعمه بقى اللي هيبهركم. طعمه لذيذ جدا، جربوا الطريقة دي مش هتندموا ابدا، تحفة.